هاد البنت ما عمرها كانت غتوقع بانها غتعرض للغدر من عند اقرب الناس. هاد الزوجة سميتها ابتسام وهي الزوجة ديال العزاوي، وكيف ما كنعرفوا بانه هاد اليوتيوبر كيطبق اي حاجة كطيح ليه في البال، بحيث انه قرر يدير اخطر مقلب في الزوجة ديالو ابتسام. حنا في هاد الفيديو غادي نتعرفوا على كاع الحوادث، وغادي نبداو من الصغير للكبير حتى غادي نوصلوا للقضية اللي كانت غتغرق فيها ابتسام. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساش انك تخلي واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. واول مقلب اللي كان طاح في بال العزاوي هو انه يطلق من الزوجة ديالو ابتسام، وبطبيعة الحال هادشي غير تمثيل باش يشوف ردة الفعل ديالها. ولكن كون كان عارف العزاوي بلي ابتسام غتبكي ما كانش كاع غيفكر يدير بحال هادشي. واش معايا؟ عيقتي، والله الا عيقتي. دابا ملي شتي التليفون عرفتي بلي هادشي كامل مقلب. عيقتي وحق الله، جات تخربيق. وراه ماشي انا، راه كيقولوا لي في كومونتيرات. انا ما شفت commentaire، فين شفت انا شي commentaire؟ واتشارتي راه ما يمكنش. مسكينه ابتسام، والله الا مقلب وحق الله. والله الا مرضتيني، شنو التبرهيش هذا؟ صورنا بالكاميرا ديال ال PC، ناري الدميعات، والله حتى حرام عليا. قاعد. في نفس الحدث وبفكره مختلفة قرر العزاوي انه يحول الصالون ديال الدار الى ملعب كره قدم، وفي واحد اللحظة قرروا باش انهم يلعبوا البيلانتيات، وتم فين كانت غتوقع الكارثه. كرة واش دات البكيه، وبقى فيها الحال وبقى فيها الحال وبقى فيها الحال وبقى فيها. صراحة بيت بوحدو خصو يكون ربحك، صافي اخرج. واشنو باغا ديري؟ يوغا. هادشي اللي بقى ليا معاه، سير يلاه. انا راه نخليه يتيري عليك هكاك. انا غنجيبها في وجهي. ها انت فهمتي، انت بالها في وجهها. يلا طاكي مزيانه ابتسام. ايه رجعي الكور للوسط، رجعي للوسط. فين هو؟ راه تحرك من بلاصتو هكاك، غشاشه حركات الكور كامل. يلا سير سير سير، رجل وحده، بلاتي بلاتي بلاتي، باغي يماركي عليها برجل وحده. سير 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 سير، واه. ودابا نساو عليا هادشي واجي تشوف معايا العزاوي شنو طاح له ببالو، بحيث انه خلى ابتسام حتى جات تفرج في ولدها وهو كيعوم، وجاها بالخف من اللور ودفعها في المسبح بحوايجها. هشام هشام غارق تما غارق، عاونها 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 عاونها، مسكينه مسكينه. ياك ما هز الايفون، ياك ما هز الايفون، ياك ما هز التليفون. ناري كانت غتموت ابتسام، وا ابتسام كنت غنقتلها، نسيت راسي واش غارق. شو الصنادل، شو الصنادل، حيد صنادل حيد صنادل حيد صنادل.